اوكي. انزين، تشوفون الشاشة صح؟ تشوفون؟ اوكي. انزين، if you remove all the functional groups from an organic molecule. انزين، عندكم organic molecules شلتون منه كل ال functional groups so that it only has carbon and hydrogen atoms. فعقب ما شلتون ال functional group صار في عندكم في الorganic molecule بس carbon وهيدروجين. انزين، فاحنا شو نسمي هالمولكيول او وش التصنيف ماله؟ هيدروكربون. اوكي صح، هيدروكربون. الحين صوت احسن؟ صح، دي هيدروكربون. ليش مو كربوهيدرات؟ زين، هو صح هيدروكربون بس يعني بس إنه عشان نعرف ليش الباقيين غلط. أول واحد الكربوهيدرات، الصيغة الكيميائية مالتها العامة CH2O. إنزين، ففي أكسجين يعني مو إنه بس كربون وهيدروجين، فما نقدر نختاره. والكربونيل جروب عبارة عن كربون دبل بوندد تو أكسجين، فما نقدر نختاره بعد. والكربوكسيل عبارة عن OH، فأول ثلاثة كلهم فيهم أكسجين. دي هو الوحيد اللي فيه كربون وهيدروجين أصلاً من اسمه هيدروكربون. إنزين، all the following are true of protein denaturation except that it is wish. كل دلين صحيحين بخصوص البروتين denaturation ما عدا وش. أول شي is a sharp change shape change، يعني يصير تغيير في الستركتشر مال البروتين. is always irreversible، دائما يعني denaturation اللي صار هل فعلا إنه دائما ما أقدر أصلح الموضوع ولا يصير ساعات. إنزين، may be caused by a pH change، ممكن إنه يكون سبب denaturation تغيير في pH. could result from a temperature change، ممكن إنه يكون سبب تغيير في ال temperature. فايش رايكم؟ إنزين، هو الجواب B، لأن البروتين denaturation إحنا ندري إن البروتين عشان يشتغل بالشكل الصحيح لازم يكون يعني الستركتشر ماله صح. فإذا إحنا خربنا الستركتشر مال البروتين مني يصير denaturation. إنزين، خربنا ال 3D shape. ال denaturation هو عبارة إن إحنا نخرب ال 3D shape مال البروتين. فأول واحد صح is a shape change. ثاني واحد غلط، لأن ساعات البروتين denaturation يصير reversible ساعات. إنزين، وطبعا أسباب البروتين denaturation ممكن يكون تغيير في ال pH، ممكن يكون تغيير في ال temperature. بعد ويش؟ ممكن بعد إنه يكون certain chemicals، يعني في chemicals ما تتناسب ويا البروتينز تحطون البروتينز فيها ويخترب. إنزين. There are several levels of protein structure. The protein structure في عدة مراحل. Which is the most complex؟ أي وحدة أزيد وحدة معقدة؟
دي اي دي quaternary. ليش؟ لأن في كل واحدة شو يصير؟ هذا مهم تعرفونه. في البرايمري يصير نفس ال sequence of amino acids. إنزين الأمينو acids يعني بتسلسل يرتبطون بواسطة أي bonds طبعا. شنو البوند اللي تربط الأمينو acids؟ البيبتايد إيه بيبتايد البيبتايد بونز. إيه البيبتايد bonds. إنزين فأول واحد عادي يعني linear sequence of amino acids، بس إن إحنا قاعدين نربط الأمينو acids ببعض بواسطة البيبتايد bonds. الثاني secondary بس قاعدين نسوي helixes أو plated sheets. إنزين الثالث صح إنه هو complex وفي 3D shape، لكن بيكون polypeptide chain واحدة. أما الكواترنري بيكون أكثر من polypeptide chain، يصير لهم يعني 3D shape مالهم، فهو أزيد واحد complex. عندكم سؤال بخصوص البروتينز؟ Okay. Nucleic acids are chains of 5 carbon sugars linked by which? Bonds with an organic base protruding from each sugar. النيوكليك acids وش اللي يربطهم بعض؟ اوكي هلا نشوف السلايدز اللي يبين اوضح لكم. اوكي شوفوا مني الشجرز مني يرتبطون بويه، ويعني البوند اللي تجمعهم بالفوسفيت صح؟ وترتيب الباك بون مال ال RNA أو مال ال DNA يكون شو اسمه sugar phosphate sugar phosphate sugar phosphate بالتناوب. إنزين فشنو الجواب مني؟ دي phosphate. أوكي أي شيء يسألكم عن الباك بون مال ال DNA أو مال ال RNA مال الستراند يعني، أو يقول لكم nucleic acids بشكل عام، الباك بون يكون sugar phosphate. إنزين with respect to galactose glucose is a stereoisomer, structural isomer, not an isomer, unrelated except that they are both sugars. ما أعطاكم انتون stereoisomers ما أدري. يترالي هذا مو ياكم لأن ما عطوكم أنواع لا. Chitin, terpenes, steroid, unsaturated fat. إنزين الحين
تشوفوا بي ودي دلين ما انذكروا، يعني في النوتات ما انذكروا، بس احنا اذا نطالع الخيارات يعني اذا جواب كايتين. اوكي. Glucose is a protein, disaccharide, nucleic acid, monosaccharide ولا starch. طبعا الجلوكوز is a carbohydrate، فمستحيل يكون بروتين ومستحيل يكون nucleic acid. لكن هل هو monosaccharide ولا disaccharide ولا polysaccharide نفس الستارتش؟ دي glucose بي B. اوكي خلينا نشوف B. الدايساكرايدز الانواع اللي عندنا المعروفين اللي هم سوكروز ومالتوز ولاكتوز، تعرفون تكوين مال كل واحد منهم؟ السوكروز والمالتوز واللاكتوز. اوكي زينب تقول يس. قوليهم. SGF. اوكي السوكروز اللي هو التيبل شوجر يتكون من جلوكوز وفركتوز، انزين. اي صح، انزين. والمالتوز يتكون من جلوكوز وجلوكوز، صح اللي تقوله زينب، انزين. واللاكتوز يتكون من جلوكوز وجالكتوز، ودلين كلهم داي ساكرايد يعني 2، داي يعني 2، انزين. فاحنا نشوف انه يعني الدايساكرايدز يتكونون من وحدتين من المونوساكرايدز، وبما ان السكروز يتكون من فركتوز وجلوكوز والمالتوز يتكون من جلوكوز وجلوكوز وهكذا، فمعناته ان الجلوكوز شنو؟ الجلوكوز مونوساكرايد. زين شنو المونوساكرايدز غير عن الجلوكوز؟ الفركتوز إيه والجلاكتوز. صح. جلوكوز وفركتوز وجالكتوز، دلين 6 كربونز ولا 5 كربونز؟ بشكل عام المونوساكرايدز أهم شيء عندنا ال6 كربونز اللي فيهم 6 كربونز، يعني الجلوكوز والفركتوز والجالكتوز. ومال ال5 كربونز الرايبوز اللي هو في الار ان اي، والديوكسي رايبوز اللي هو في الدي ان اي. اوكي فكلش مهم تعرفون التقسيمات يعني مال الكربوهيدرات. Double helix describes the structure of a molecule of which في أي واحد من دلين احنا نشوف إن شكله دبل هيلكس. يعني وش دبل هيلكس؟ هيلكس يعني حلزوني، أوكي. دبل هيلكس يعني حلزونين كذي ملتفين على بعض. الدي ان اي. إي دي ان اي صح، دي ان اي. إنزين. يمكن أحد يقول إن البروتين احنا قلنا إن شو اسمه البروتين في السكندري ليفل يسوي هيلكس، صح؟ الألفا هيلكس، لكن الألفا هيلكس مو دبل هيلكس. أوكي الدبل هيلكس الوحيد اللي عندي في المقرر هو الدي ان اي. اوكي انزين بسألكم سؤال، الار ان اي يسوي هيلكس ولا ما يسوي؟
لا صح. ما يسوي. إيه ما يسوي هيلكسز. إنزين تقدرون تقولون الفروق ما بين ال DNA وال RNA؟ أول شيء من ناحية البنتوز شوجر، من هو اللي رايبوز ومن هو اللي ديوكسي رايبوز؟ إيه صح. ال DNA شريط هو صح اللي تقوله زينب جلال، بس بالعكس ال DNA شريطين وال RNA شريط واحد. إنزين ال DNA double stranded وال RNA single stranded. إنزين بعد فرق عندكم إن الرايبوز شوجر مال ال RNA رايبوز عادي، ال DNA منقوص الأكسجين deoxy رايبوز. إنزين بعد شيء ال DNA يسوي هيلكس، ال RNA ما يسوي هيلكس. ويعني هذه أهم شو اسمه الفروق بينهم. إنزين triacylglycerol contains fatty acids and ويش؟ احنا من نشوف يعني من اسمه ما دام هو مكتوب عليه glycerol يعني وش يحتوي؟ جليسرول. إيه من اسمه يعني إنه يحتوي glycerol. أوكي إنزين animals store glucose in the form of. الحيوانات شلون تخزن الجلوكوز؟ احنا ندري النبات يخزنه على شكل ستارتش، لكن الحيوانات ويش؟ جلايكوجين. صح. إنزين الحيوانات يخزنونه في الجلايكوجينز. إنزين يخزنونه على شكل ويش؟ as granules كحبيبات. إنزين والتخزين ماله يكون في الليفر والمسل سيلز، في الكبد وفي العضلات. إنزين في خلايا العضلات. إنزين what is the yield of chemical energy on average for every gram of carbohydrate and every gram of fat that is utilized؟ الإجابة تشوف شنو هذا مو وياكم. أوكي مو وياكم لأن ما عطاكم كم كيلو كالوري. وياكم؟ إيه مو وياكم. إنزين in the formation of a macromolecule, what type of bond would join two amino acid subunits؟ الأمينو acids شنو الباند اللي تربطهم؟ دي peptide bond. إنزين وشنو نوع الماكرومولكيول اللي قاعدين تحكون عنه؟ إذا إحنا قاعدين نتحكى عن أمينو acids يعني إذا المونيمر هو الأمينو أسيد فشنو البوليمر؟ وإذا البوند هي بيبتايد بوند فشنو الماكرومولكيول اللي نبغى نسويه؟ الأمينو أسيد. إيه الأمينو أسيد. إنزين شنو البوليمر اللي يسويه؟ إذا جمعناهم بالبيبتايد بوند وسوينا 4 مراحل صح بروتين. إنزين
زينب الإسكافي تقول NH2COOH صح. هذا يعني هذين هم الأشياء اللي يدشون في تكوين الأمينو آسيد اللي هم الأمينو جروب والكربوكسيليك آسيد. إنزين، وطبعا في R جروب بتكون هي اللي تحدد نوع الأمينو آسيد، يعني كل ما بدلتها بيتغير الأمينو آسيد مالي. إنزين، in the formation of a macromolecule, what type of reaction would join two subunits? أي واحد من هالرياكشنات بيجمع 2 subunits. إنزين، هل hydrophobic reaction أو hydrolysis reaction أو dehydration reaction أو denaturation reaction؟ الهيدروليسيس يعني وين؟ الهيدروليسيس يعني أدخل جزيء ماء. أنا إذا بدخل جزيء ماء فأنا أكسر رابطة ولا أكون رابطة؟ أكسر صح. إذا أدخل جزيء ماء، إذا هيدروليسيس يعني أنا قاعدة أدخل جزيء ماء. جزيء الماء هذا شو يسوي؟ الرابطة تنكسر ويقعد محلها. إنزين، شلون يقعد محلها؟ OH خصاب و H خصاب. إنزين، فالهيدروليسيس عشان لين بكسر رابطة. أوكي، لين عندي ماكرو مولكيول شو اسمه بفتشه، يعني بكسره. أما الديهايدريشن رياكشن شو نسوي في الديهايدريشن رياكشن؟ نشيل OH من صوب ونشيل H من صوب عشان تتكون مكانهم رابطة. فمني إحنا قاعدين نبني الماكرو مولكيول، مني formation of macro molecule. الديهايدريشن رياكشن بعد نقدر نسميه synthesis لأن قاعدين نبني الماكرو مولكيولز. نقدر نسميه condensation reaction لأن قاعدين نشيل الماء. إنزين، فالجواب مني هو C dehydration reaction لأن قاعدين نسوي join. إنزين، نكون روابط ونجمع السبلمنتس عشان يكونون macro molecule. The sequence of amino acids in a polypeptide is called the primary, secondary, tertiary ولا quaternary structure. لحين ما سوينا شيء، ما سوينا 3D shape، ما سوينا helixes، ما سوينا split sheets. اوكي، بس إنه قاعدين نسوي sequence الامينو acids ونجمعهم بال A A. صح. A primary level primary structure صح. The globular shape of a protein is called the وش الجواب مني؟ دقيقة بتشيك شي. عرفتونا هذا؟ اوكي، نصير نبدأ عليه عقب.
Okay. In a DNA molecule, what holds together nitrogenous bases from the two polymer chains? في ال DNA وش الرابطة اللي تربط ما بين ال nitrogenous bases؟ هل هي phosphodiester bond ولا ionic bond ولا covalent ولا peptide bond ولا hydrogen bond؟ ليش دي؟ البيبتايد بوند في البروتينز، بس احنا مني قاعدين نتحكى عن ال DNA. نروح نشوف السلايدات. دي صح، هيدروجين بوند. شوفوا مني هذين نيتروجينس بيسز واللي يجمعونهم هم الهيدروجين بوند. حتى مكتوبة تقريبا. اوكي بهيدروجين بوند. فالجواب مني اللي يجمع النيتروجينس بيسز الهيدروجين بوندز. انزين اوكي. Assuming they all have the same number of carbon atoms, okay, which of the following has the most CH bonds? إذا افترضنا إن كلهم عندهم نفس عدد ذرات الكربون، أي واحدة من دلين فيها CH bonds أزيد. يعني بطريقة ثانية أي واحدة من دلين فيها هيدروجينات أزيد. هل unsaturated fat ولا poly unsaturated fats ولا polysaccharide ولا saturated fat؟ احنا قلنا الماكسيمم ايه؟ دي صح. دي لأن saturated fat في، ليش احنا نقول عنه saturated مشبع؟ لأن في أقصى عدد من الهيدروجين. اوكي. And then why is cellulose so difficult for most animals to digest؟ ليش السليلوز صعب على معظم الحيوانات إن هي تهضمه؟ هل لأن they don't have the proper enzyme to break the bonds between subunits؟ ما عندهم الإنزيم المناسب عشان يكسرون الروابط اللي فيه؟ أو لأن cellulose is made up of chitin which is indigestible؟ هل السليلوز يتكون من chitin؟ أو the bonds holding cellulose subunits together are extremely strong, stronger than in any other macromolecule؟ هل لأن الروابط اللي في السليلوز قوية وأقوى من كل الماكرومولكيولز الموجودة؟ أو لأن there are many hydrogen bonds holding the subunits؟ ليش معظم المخلوقات الحية، معظم الحيوانات ما يقدرون يعني يهضمون السليلوز؟ ما عندهم انزيم. صح، لأن ما عندهم ال proper enzyme. إنزين لكن ال ruminates الحيوانات المخلوقات الرمية يعني عندهم micro organisms، عندهم مخلوقات حية دقيقة تقدر إن هي تحلل أو تهضم شو اسمه السلولوز. فالجواب نفس ما قلتين هو إنه ما عندهم ال proper enzyme اللي هو إيه. And then what happens during a hydrolysis reaction؟ شو يصير في الهيدروليسيس؟ هل protein toils into its secondary structure؟ هل الهيدروليسيس مثلا هو اللي يخلي البروتين إنه يصير في السكندري structure ماله؟ يعني مثلا إحنا نحول من البرايمري للسكندري بواسطة الهيدروليسيس، أو the bond between two subunits of a macromolecule is broken؟
إن إحنا نكسر البوند، أو saturated fats become unsaturated، أو a bond is formed between two subunits، أو water breaks ionic bonds. شو يصير خلال الهيدروليسيس reaction؟ من فهمكم قولوا، يعني بغض النظر عن الإجابة المكتوبة. صح بي، لأن الهيدروليسيس إن إحنا شو نسوي؟ جزيء ماي يدش يكسر الرابطة، الماي شنو H2O، H واحدة تدش في السب يونت اللي على اليمين مثلا، والأو اتش تدش في السب يونت اللي على اليسار مثلا كذي. فإحنا قاعدين نكسر روابط بالهيدروليسيس reaction اللي هو نقدر نسميه degradation. Which of the following is not a disaccharide؟ هل هو sucrose, maltose, lactose, amylose، أو كلهم disaccharides؟ دي. دي صح. ليش؟ لأن الأميلوز عبارة عن ويش؟ الأميلوز هو عبارة عن ستارتش، صح؟ الستارتش نوعين، أميلوز وأميلوبكتين، إنزين؟ وإحنا ندري إن الستارتش ويش؟ بولي بيبتايد، سامحة لا بولي ساكرايد، أوكي؟ مو دايساكرايد. فالجواب هو دي. The general term for a large molecule made up of many similar subunits is، شو نسميه large molecule اللي يتكون من subunits متكررين واجد؟ هل نسميه polymer ولا functional group ولا peptide ولا helix ولا pectin؟ بوليمر. صح polymer. أنا ما أدري، يعني قاعدة أمشي على الأسئلة كذي، كل من نمشي، إذا في أحد مو ممشي كتبوا أو قولوا عادي. إنزين. Dehydration and hydrolysis reactions involve removing and adding of which to macromolecule subunits. إحنا خلال ال dehydration والhydrolysis نشيل ونحط ويش؟ هل كربون وهيدروجين، أو هيدروكربون وأمينو، أو كربون أكسجين أو كربون وهيدروجين يعني، أو COOH وهيدروجين، أو OH و H؟ OH و H. صح OH و H، لأن يا نشيل ماء يا ندخل ماء. إنزين. The empirical formula for carbohydrates is the empirical formula of carbohydrates is أي واحد منهم؟ بي. B صح. فأعطوني أمثلة على حسب اللي عندكم. مثلا أنا بعطيكم مثال C2H4O2، أنتون أعطوني مثال غير. C6H12O6 صح. أي رقم، المهم إنه شو اسمه الكربون والأكسجين نفس الرقم، والهيدروجين دبل عن رقمهم. إنزين. فهذا carbohydrate. Which of the following nitrogenous bases is found in DNA but not found in RNA؟ أي واحد من دي nitrogenous bases موجود في DNA بس مو موجود في RNA؟ دي. D uracil صح. صح.
سامحة قلت رسل. ثايمين موجود في الدي ان اي ومو موجود في الار ان اي. انزين شو اللي موجود في الار ان اي بداله؟ Reversal. صح. انزين what type of macromolecule carries out catalysis in biological systems؟ أي واحد من دلين أقدر أعتبره أنه catalyst، محفز للتفاعلات، يسرعهم يعني. هل proteins called enzymes ولا carbohydrates called starches ولا lipids called steroids ولا nucleic acids called DNA ولا carbohydrates called sugars؟ A. صح A. الانزيمز يشتغلون ككاتاليست. اوكي. انزين النيوكليك acids the purine nitrogenous bases are وش؟ أيهم البيورينز وأيهم البيراميدينز؟ البيورينز يعني single ring. انزين والبيراميد لا مسامحة. البيورينز يعني double ring والبيراميدينز يعني single ring. أيهم اللي الحين هم يبون وش؟ يبون بيورين يعني double ring. أيهم اللي double ring؟ دي أدينين وجوانين، والباقي كلهم شنو؟ بيراميدينز يعني single ring. انزين in proteins elements of secondary structure combine to form a. في ال secondary structure يجتمعون عشان يكونون ويش؟ انزين احنا ندري ان ال secondary structure اما يكون alpha helix او يكون beta pleated sheet، بس مو مذكور في المنهج إنه إذا اجتمعوا وش يكونون. صح؟ يعني مني هو قاعد يسألني إذا عندي secondary structures إنزين وأجمعهم شنو يطلع لي؟ بس هذا في المنهج مو مذكور. اللي مذكور إن secondary structure إما يكون alpha helixes أو beta pleated sheets. إنزين عرفتون قصدي يعني؟ Okay. Molecules that have the same chemical formula but have different molecular structures are called وش؟ المولكيولز اللي الفورمولا مالتهم نفس الشيء، نفس الصيغة الكيميائية، لكن يختلفون في التركيب. شو نسميهم؟ هل isotopes ولا ions ولا structural isotopes ولا isomers ولا AC؟ دي صح. دي أي molecules عندهم نفس الكيميكال فورمولا يختلفون في التركيب أو يعني ترتيب الذرات قصدي. إنزين أو في الأورينتيشن أو أي شيء، المهم إنه الستركشر مالهم يختلف، نسميهم ايزومرز. في وحدة قالت إيه ايزوتوبس. ليش مو ايزوتوبس؟ لأن الايزوتوبس يعني إن ذرة نفس عدد البروتونز، يعني نفس الذرة إنزين بس تختلف بعدد النيوترونز، فهذا حين مو صوبنا. إنزين أوكي. A hydrocarbon is said to be saturated if. متى نقول عن الهيدروكربون إنه saturated مشبع؟ يعني إذا one end of the molecule is hydrophilic while the other is hydrophobic. إنه لازم يكون المولكيول يعني صوب hydrophilic صوب hydrophobic، أو it has one or more double bonds between carbon atoms. إن الكربون atoms بينهم على الأقل double bond واحدة، أو it contains more than one functional group. إذا عندي أزيد من functional group واحد فأقول عنها إنه saturated. أو each internal carbon atom is covalently bonded to 2 hydrogen atoms. أو إن its functional groups include at least one aromatic ring. فشنو رأيكم يعني؟
أوكي، يمكن هذا أول سؤال شوية يغيرون صيغته. أوكي بس زين ما شاء الله، يعني زينب عرفت، زينب الصايغ. أول شيء بنروح على كل واحد من الخيارات. إنزين ال A إحنا ندري إن ما له شغل، لأن هذا الشيء شو نسميه؟ تعرفون شو نسميه؟ إذا عندي molecule كذي شو نسميه؟ إنه صوب هيدروفيليك وصوب هيدروفوبيك، نسميه amphipathic. إنزين فهذا ما له شغل. إذا عنده double bond فهذا معناته إنه unsaturated، لأن double bond ما بتخليه إنه يكون عنده maximum number of hydrogens. إنزين و functional groups وما أدري وين، يعني ما له شغل. لكن سالفة إن each internal carbon تكون bonded to 2 hydrogens، مني نقول إنه saturated. ليش؟ دقيقة أقول لكم ليش. لأن أتذكر إن سألوني إن ليش وكذي فصل الطاف، فيمكن في أحد الحين مو عارف. إنزين مثلا هذا عندي مركب، إنزين دلين اللي في الوسطى دلين أسميهم الانترنال كاربونز. إنزين لأنه مو في الطرف، دلين بس الخضران هم اللي في الطرف، لكن اللي داخل الكربونات اللي داخل إذا يكونون مرتبطين باثنين هيدروجينز يكونون saturated، يعني المركب يكون saturated. إنزين فالجواب هو D. إنزين At what level of protein structure would you expect to find disulfide bridges؟ في أي level من البروتين structure نتوقع إن إحنا نشوف disulfide bridges، جسور من الدايسلفايد، يعني disulfide bonds قصدهم. هل في البرايمري ولا السكندري ولا الترشري ولا tertiary؟ إنزين ولا الكواترنري؟ دي. إنزين الدايسلفايد بونز يصيرون في الترشري ليفل. إنزين خليني أقول لكم، مو مني لا. فهمني في الترشري ليفل تصير covalent bonds، ويعني bonds ثانية بعد من ضمنها، من ضمن الكوفالنت bonds اللي تصير اللي هي الدايسلفايد bonds. شوفوا أنا حاطتنها باللون الأخضر مني. إنزين كاتبة SS يعني دايسلفايد، وهذا في الترشري ليفل. إنزين وبما أنها في الترشري ويعني الكواترنري صايرة الليفل اللي عقب الترشري، فترالي في الاثنين هم لا في الترشري ليفل. إنزين أوكي، فوين نشوف الدايسلفايد بريدجز بس عشان أتأكد يعني إن عرفتون. أوكي C يعني في الترشري ليفل. أوكي إنزين polymerization reactions يعني إن إحنا نسوي polymers. إنزين in which polysaccharides are synthesized from monosaccharides، يعني ال polymerization reactions مثلا إن البوليساكرايدز نبنيهم من المونوساكرايدز، أو إن البروتينز نبنيهم من الأمينو acids. إيش فيهم دلين؟ هل إنه result in the formation of water، يعني يتكون ماء نتيجة هالتفاعل، أو نعتبرهم hydrolysis reactions، أو إنهم they release energy يطلقون ماء، يطلقون طاقة
أو إنهم result in the formation of covalent bonds between monomers called peptide bonds أو كل شيء. فوش رأيكم؟ بيان تقول دي دي ما أقدر أعتبره صح حق اثنينهم، لأن مني إحنا قاعدين نتحكى عن ال polymerization reactions بشكل عام. أوكي، لو كنا نتحكى عن ال proteins بس، إن proteins are synthesized from amino acids، كان أوكي إنه يصير peptide bonds، لكن يتحكون بشكل عام عن ال polymerization reactions. وعاطيني مثالين بعد، مو مثال واحد، اللي هو البوليساكرايدز. والبوليساكرايد طبعا يعني إنه ما فيها peptide bonds، فما نقدر نعتبر دي إنه صح. أوكي، زينب تقول إيه؟ إيه صح. إنزين، لأن إحنا لين نسوي polymerization reaction إن إحنا نكون البوليمر من المونومرز، يعني وإيش يعني نجمع المونومرز ويصير لنا بوليمر. إنزين، في هالعملية هذا dehydration. أوكي، لأن إحنا قاعدين نبني synthesis. أوكي، فهذا dehydration نتيجة للديهايدريشن بيطلع عندي ماي. أوكي، فالجواب هو A. Which of the following is a characteristic of proteins? A. مندلين تعتبر من صفات البروتينز. Some may enhance the rate of specific chemical reactions، يعني إن الريت يعني نفس إنه يسرعون الرياكشن. أوكي، إنه يزيدون الريت مال الرياكشن، إنهم يسرعون الرياكشن. إنزين، they may form either long thin fibrous molecules or compact rounder globular molecules، إنهم يكونون fibers. إنزين، أو يكونون globular molecules. هل هذا بعد من صفاتهم؟ they store genetic information. طبعا لا، لأن من اللي يخزن الجينيتيك information؟ النيوكليك acids. إنزين، they form through hydrolysis reactions. طبعا مو معقول، لأن البروتين هو polymer. إنزين، وكل البوليمرز form through dehydration، مو through hydrolysis. hydrolysis هو اللي يكسرهم، مو اللي يكونهم. إنزين، فشنو الجواب؟ إنزين، زينب الصايغ تقول الجواب إيه. صح، الجواب إيه، لأن البروتينز إذا بنتحكى عن يعني الأنزيمز ممكن إنها هي تكون بروتينز، معظمها بروتينز، فهذه تسرع ال rate of reaction. وبعد البروتينز يكونون fibrous molecules و rounder globular molecules. إنزين، فالجواب إيه. Amino acids and proteins are ionized at typical biological pH that both the amino groups and carboxylic group become respectively. وياكم هذا؟ دقيقة، ما أتذكر إن أعطوكم شي كذي. أوكي، هذا حسب علمي سؤال 34، مو وياكم، بس بتأكد بعد احتياط وبخبركم، وإذا نسيت ذكروني. إنزين، a protein with quaternary structure contains 4 domains. صح ولا غلط؟ البروتين اللي عنده quaternary structure هل هو يعني عنده 4 domains، 4 نفس مناطق يعني كذي؟ صح ولا غلط؟ false. ليش؟ لأن ال quaternary structure يعني أزيد من 2، بس مو محددين لي رقم. إنزين،
المهم إنه أزيد من 2 polypeptides. أوكي، بس ما قالوا لي يعني ما حددوا 4 ولا كم، فالجواب false. إنزين both glycoside and peptide linkages result from dehydration synthesis. glycoside ما عطونا اسم هالباند، بس يتراولي يعني المهم ان احنا قاعدين نكون باند، فهذا اكيد dehydration synthesis، فالجواب صح. زين A. زين glycogen, starch and cellulose are all polymers of glucose. صح ولا غلط؟ الجواب صح A. زين okay. Hydrolysis of one molecule of a triglyceride to glycerol and fatty acids yields 2 molecules of water. صح ولا لا؟ احنا إذا بنسوي hydrolysis لواحد triglyceride نحوله لجليسرول fatty acid، كم جزيء ما يطلع؟ خلينا نشوف شو اسمه السلايدز. صح، 3 جزيئات ماي مو 1، لأن الجليسرول يرتبط 3 فاتي أسيد. صح؟ وين السؤال ضيعته؟ إنزين الجليسرول يرتبط ب3 فاتي أسيدز، فإحنا عشان يعني نفككهم لازم نسوي هيدروليسيس 3 مرات، فيطلع 3 جزيئات ماي، فالجواب مني غلط. إنزين Which element occurs in nucleic acids؟ أي واحد من هالعناصر موجود في النيوكليك أسيد؟ هل هو الكالسيوم ولا الفوسفورس ولا المنغنيز ولا السلفر ولا الأيرون؟ أي واحد من دلين في النيوكليك أسيد، يعني في الدي ان اي، في الار ان اي. اوكي زينب بتقول اي. هو شو اسمه؟ دقيقة خليكم. مني. اوكي، اي واحد من هالعناصر نشوفها مني، نشوف الفوسفورس. انزين لان احنا ندري ان الباك بون هو عبارة عن شوجر فوسفيت شوجر فوسفيت شوجر فوسفيت، فالجواب هو الفوسفورس. انزين the group of molecules called nucleotides contain which nucleotides وش تحتوي؟ هل phosphate groups أو pyrimidines أو purines أو pentose sugar ولا كلهم؟ E. Okay. دقيقة. إنزين إحنا ندري النيوكليوتيد، خلينا نشوف صورته، يتكون من
زين النيوكليوتايد يتكون من فوسفيت ويتكون من النيتروجينوس بيس ويتكون من البنتوز شوجر. زين فنرد نروح نشوف الخيارات حاطين حاطين في الخيارات فوسفيت أو بيراميدين وبيورين أو بنتوز شوجر. طبعا البيراميدين والبيورين اللي هم نوعين للنيتروجينوس بيسز. إنزين فالجواب شنو؟ إي. أوكي. إنزين nucleotides have a nitrogenous base attached to a sugar at a carbon. أوكي يقول لكم النيوكليوتايد إنزين عندهم النيتروجينوس بيس ترتبط بالبنتوز عند أي كربونة. أتذكر بعد ذاك الفصل إنه شيرنا في هالسؤال فبراويكم إيش قصدهم. مني قصدهم شوفوا هذا النيوكليوتايد. إنزين هذا النيوكليوتايد يقول لكم النيتروجين سبيس يرتبط بهذا البنتوز عند أي كربونة. طبعا شوفوا مني عند كربون 1. إنزين فهذا الجواب إنه عند كربون 1. ما أعتقد يجيبون لكم كذي بس إنه احتياط. إنزين إذا النيتروجين سبيس عند كربون 1 عجل الفوسفيت عند أي كربون؟ صح عند كربون 5. إنزين 5 مني. إنزين the two strands of DNA of a DNA double helix are held together by شو اللي يجود ال two strands ويا بعض؟ هل ionic bonds ولا hydrogen bonds ولا non-polar covalent bonds ولا polar covalent bonds ولا hydrophobic يعني interactions؟ hydrogen bonds. صح hydrogen bonds هم اللي يربطون ال DNA strands. إنزين molecular chaperones are found in nuclear. اوكي هذا اخر واحد مو وياكم صح؟ اوكي فخلصنا هذين الاسئله. نروح للاسئله اللي طرشتوهم في الجروب. إنزين which of the following is not an organic molecule؟ أي واحد من دلين ما أقدر أعتبره أنه مركب عضوي، ما أقدر أعتبره organic molecule. طبعا الأورجانيك molecules كلها لازم تحتوي أهم شيء على كربون، فأي واحد من دلين ما في كربون. صح وديعة دي الماي مو organic molecule. أوكي إنزين which of these is an example of hydrolysis reaction؟ أي واحد يمثل لنا hydrolysis reaction. hydrolysis يعني لازم ندخل ماي نكسر رابطة ويطلعون لنا المونومرز أو يعني smaller subunits. طبعا أول واحد هو مو hydrolysis، أول واحد هو dehydration synthesis. إنزين ليش؟ لأن ربطنا 2 subunits وكونا شيء أكبر اللي هو dipeptide وطلع عندنا جزيء ماي، فهذا عكس الهيدروليسيس اللي هو الديهايدريشن سينثيسيس. إنزين طبعا شنو الجواب؟ اوكي بي. دايبيبتايد ندخل ماي يكسر رابطة ويطلعون لنا السبيونتس. صح هذا hydrolysis reaction. ال denaturation of a polypeptide
لا ما أعتقد صراحة، دقيقة بس بشيك احتياط. الديناتوريشن هو إن إحنا بنخرب ال 3D shape. إنزين، وال 3D shape يعني شو اللي يسوي؟ يعني مثلا في التيرشري ليفل بدنا الهيدروجين bonds والآن bonds والهيدروفوبيك interactions. أوكي، الجواب B. During photosynthesis, plants capture sunlight energy to make glucose. And then they are able to store the glucose or that glucose energy as what macromolecule؟ يعني خلال photosynthesis النباتات يعني تاخذ السنلايت، تاخذ الطاقة الشمسية عشان تسوي جلوكوز. انزين، هذا الجلوكوز اللي سوته تخزنه على شكل ويش؟ هاي ستارتش ولا سلوز ولا جلايكوجين ولا كايتين؟ اوكي، زينب بتقول ايه صح، ستارتش، لأن النباتات تخزن الجلوكوز على شكل ستارتش. انزين، اوكي. A fatty acid is unsaturated if it's ويش؟ متى يكون الفاتي acid unsaturated؟ هل لأن هو contains hydrogen؟ طبعا لا، لأن أصلا لازم في هيدروجين، أصلا كل ما زاد الهيدروجين إحنا قاعدين نتجه للساتوريشن أزيد. إنزين، أو contains carbon-carbon double bonds، أو contains carboxylic acid مسامحة carboxyl group. إنزين، أو bonds to glycogen أو bonds to nucleotide. طبعا إحنا ندري إن ال unsaturated فيه يكون فيه double bond. إنزين، لأنه هو غير مشبع، يعني ما عنده ال maximum number of hydrogens. فشلون ما يصير عنده ال maximum number of hydrogens؟ بإنه يكون عنده double bonds. فالجواب B. إنزين. إنزين، which term below best defines the quaternary structure of a protein؟ أي واحد من دلين يوصف لي ال quaternary structure مال البروتين؟ هل إنه the arrangement of 2 or more polypeptide subunits into a single functional complex, أو the folding of polypeptide backbone in 3-dimensional space, أو the interaction of amino acid chain side chains, أو the sequence of amino acids in a polypeptide chain؟ أي واحد يوصف لي ال quaternary structure؟ صح، ال A، لأن إحنا عندنا أزيد من polypeptide واحدة قاعدين يسوون لي functional complex. إنزين، إذا عندي polypeptide واحدة، إنزين، نفس ما مكتوب في B في الخيار B، وقاعدة تصير 3D، فهذا tertiary. إنزين، بس إحنا مني الجواب A نفس ما قلتون. long term energy storage يكون في الكربوهيدرات ولا في الفاتس and oils ولا في البروتينز ولا في النيوكليك acids؟ طبعا الانرجي ستورج بشكل عام اما يكون في الكربوهيدرات او في الليبيدز. انزين، في الليبيدز طبعا تحديدا في الفاتس and oils، لكن في short term وفي long term. فأي واحد ال long term؟ صح، B. البي حق ال long term energy storage، بينما الكربوهيدرات حق ال short term energy storage. إنزين، the joining of 2 adjacent amino acids is called a peptide bond, a dehydration reaction, a covalent bond، أو all of these are correct. إذا إحنا نجمع ثنتين أمينو أسيدز ويا بعض شو نسمي هالشي؟ طبعا إحنا ندري إن الأمينو أسيدز ويا بعض نجمعهم بواسطة البيبتايد بوند، وإحنا بعد ندري
إن إذا جمعنا 2 subunits فإحنا قاعدين نسوي dehydration reaction. وإحنا بعد ندري إن البيبتايد بوند هي نوع من أنواع الكوفالنت بوند. فشنو الجواب؟ الجواب دي all of these are are correct. إنزين. A lipid is formed by the condensation reaction between الليبيد. نسوي condensation reaction. طبعا condensation يعني شنو؟ يعني dehydration، يعني synthesis reaction، يعني water losing reaction. إنزين. فإحنا عشان نكون ليبيد نسوي condensation حق ويش؟ هل كربون هيدروجين أو fatty acids و amino acids أو fatty acids و alcohols ولا fatty acids و water. فشنو الجواب؟ إذا إحنا يعني بصيغة ثانية إحنا ندري already إن الليبيدز ما عندهم يعني الليبيدز أنا ما أعتبرهم polymers. إنزين لأن ما عندهم monomers محددين، يعني ما عندهم سب يونت وحدة. يعني مثلا البروتين السب يونت ماله أو المونومر ماله الأمينو أسيدز ويتكرر نفس الشيء. مثلا البوليساكرايدز المونومرز مالتهم مونوساكرايدز ويتكرر. إنزين أما الليبيدز يتكونون من 2 سب يونتس فمو نفس الشيء. إنزين فأنا أصلا ما أعتبره polymer، لكن الليبيد أنا عشان أكون ليبيد بسوي dehydration أو condensation مسامحة أو synthesis يعني synthesis reaction حق شنو دي لا سي صح. إنزين نسوي condensation reaction اللي هو الديهايدريشن حق الفاتي acids والالكوهولز. وخلينا نمشي على مثال وبقول لكم. الترايغليسرايدز اللي هم الفاتن اويلز يتكونون من glycerol و 3 fatty acids. إنزين هذه واحدة. الفوسفوليبيدز يتكونون من triglycerides 2 triglycerides لا مسامحة 2 fatty acids 1 glycerol وفوسفيت جروب. فإحنا لازم بنجمع الجليسرول اللي هو الكحول إنزين ويا الفوسفيت مسامحة ويا الفاتي acids. إنزين فلحد الحين عندنا الفوسفوليبيد وعندنا الترايغليسرايد نجمع شنو؟ نجمع فاتي acids ويا جليسرول اللي هو الكحول. إنزين الواكسز بعد عبارة عن فاتي acids مرتبطين ويا alcohols. إنزين المهم بشكل عام الليبيدز عبارة عن fatty acids مرتبطين بالكحولز. أوكي فالجواب شنو؟ C. إنزين a major component of RNA but not of DNA يعني شيء موجود في ال RNA مو موجود في ال DNA. شنو هو؟ طبعا احنا ندري ان الادينين والسيتوسين والجوانين موجودين في اثنينهم، لكن يوراسيل والثايمين واحد منهم موجود في ال RNA وواحد منهم موجود بس في ال DNA. فأي واحد؟ اوكي صح الجواب دي يوراسيل بس موجود في ال RNA مو موجود في ال DNA، وبالعكس الثايمين بس موجود في ال DNA ومو موجود في ال RNA.
إنزين nucleotides هل هم contain a sugar و nitrogen containing base و phosphate group أو إنهم are the monomers of fats and polysaccharides أو they join together by covalent bonding between the bases أو are present in both DNA and RNA. فشنو الجواب؟ أوكي الجواب E نفس ما قالت زينب الإسكافي. الجواب E إن النيوكليوتايدز are both A and B يعني إنهم يتكونون من sugar ونيتروجين سبيس أو شو اسمه phosphate group وبعد موجودين في DNA وموجودين بعد في RNA. إنزين فبس خلصنا يعني الأسئلة والأجوبة. عندكم أسئلة ثانية أو في شيء ما فهمتونه في شيء تحسون مرينا عليه كلش بسرعة؟ أوكي أوكي إذا ما عندكم أسئلة ف بنوقف مني. الله يعافيكم مشكورين على الحضور. درسوا عدل. إذا عندكم أي سؤال اسألوني. الله يعافيش مرة مشكورة. أوكي فنشوفكم باكر إن شاء الله في اللايف مال اللاب. بالتوفيق مع السلامة.